معلومات مدهشة عن الباندا. هناك نوعان فرعيان من الباندا، الباندا العملاق الأسود والأبيض وباندا تشيلينغ، وهو نوع بني أصغر بكثير من أنواع الباندا الأخرى. تم اكتشافه في عام 1985 في سلاسل الجبال في مقاطعة شينشي الجنوبية في الصين. الباندا العملاقة سباحون محترفون للغاية وواثقون من أنفسهم. تكون نقاط عيون شبل الباندا العملاق في البداية على شكل دائرة، مع نمو الشبل تصبح الدوائر على شكل دمعة. تعد الباندا رمزاً للسلام في الصين. على سبيل المثال، منذ مئات السنين كانت القبائل المتحاربة في الصين ترفع علماً عليه صورة باندا لإيقاف معركة أو الدعوة إلى هدنة. كان الصينيون يصطادون الباندا العملاق لأنهم اعتقدوا أن جلدها يوفر حماية سحرية ضد الأرواح الشريرة. يشترك الباندا الحمراء والباندا العملاقة في نفس الموطن والنظام الغذائي، لكن تظهر الاختبارات العلمية أن الباندا الحمراء تنتمي لعائلة الراكون، بينما الباندا العملاقة من عائلة الدببة. وفقا للصورة الصينية، كان الباندا يوما ما دبا أبيض بالكامل عندما حاولت فتاة صغيرة إنقاذ شبل الباندا من هجوم النمر. قتل النمر الفتاة بدلا من الشبل. جاءت الباندا إلى جنازتها مرتدية شارات من الرماد الأسود، بينما كانوا يمسحون أعينهم ويعانقون بعضهم البعض لطخوا أنفسهم بالرماد الأسود. يمكن للباندا الوقوف منتصبة، لكن أرجلها الخلفية القصيرة ليست قوية بما يكفي لدعم أجسادها. يبلغ وزن عظام الباندا ضعف عظام الحيوانات الأخرى من نفس الحجم. لا تجري حيوانات الباندا بسرعة، بل هرولة البطيئة هي أسرع ما يمكن أن تفعله. ويعد أسرع دب هو الدب الأسود الذي يمكنه الركض 35 ميلا في الساعة. هذا يشبه سرعة الحصان أو الغزلان. يعكس اللون الأسود والأبيض الباندا العملاقة الانسجام المتجسد في رمز الين واليانغ، حيث يعتقد العديد من الفلاسفة الصينيين أن الكون مكون من قوتين متعارضتين، الين واليانغ. الباندا هو أحد رموز هذه الفلسفة بفروها الأسود والأبيض المتباين. يعتقد الصينيون أن الطبيعة اللطيفة للباندا توضح كيفية يجلب يين ويانغ، السلام والوئام، عندما يكونان متوازنين. لا يوجد سوى حوالي 240 من الباندا الأسيرة في العالم، كلهم جزءاً من برنامج التربية. تلد أم الباندا في الأسر توأم أكثر من الأمهات في البرية. يموت أكثر من نصف الصغار حديثي الولادة من الباندا بسبب الأمراض أو من جراء سحقهم من قبل أمهاتهم. عادة ما تولد أشبال الباندا العملاقة في أغسطس وسبتمبر. الشبل له جلداً وردياً وطبقة رقيقة من الفراء الأبيض وذيل طويل، وليس لديه أسنان وعيونه مغلقة.